السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم يا البنات في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتي لنهار اليوم أرز الصيادية ولا أرز أحمر على طريقتي. نتوكلوا على بركة الله ونبداو في الوصفة مع ذكر المقادير ونقولوا بسم الله. اول حاجة راح نبدا بها نجيب الطنجره تاعي ولا الكيكوطه، وين ما نفحلك طيبيه طيبيه. انا راني هذه المرة درتو في طنجره، تحبي ديري في الكيكوطه راه في 5 دقائق يطيب لك. جبت الطنجره تاعي ولا الطباخ تاعي، درت فيه ملعقة مملوءة نتاع سمن، ودرت معاها 3 ملاعق نتاع زيت، ودرت معاهم حبه تاع بصل تكون كبيرة كبيرة زينة. قليتها مليح مليح في وسط هذاك السمن والزيت كما راكم تشوفوا. نقليها مليح مليح حتى نحسها ولات لي شفافة وبدات تذبل كيما راكم تشوفوا. ومن بعدها نجيب طماطم مصبره. هنايا طماطم الروز تاعي راني راح قلت لكم نديرو احمر، اصلا هو راه روز اصله مصري اسمه ارز الصياديه، ويدار مع الحوت، فهمتوا، مع السمك. درت معاه ملعقة مملوءة نتاع طماطم مصبره كيما راكم تشوفوا. درت معاه 2 برقات نتاع رند، وكل ما نضيف مكون هنا راني نخلط البنات. انا مش كما راني نقول لكم كما يقول لكم المكونات على بعضها، معناها مانيش نخلط. تاكدوا انه راني كل ما نضيف مكون نخلط، كل ما نضيف مكون نخلط. هنايا نضيف توابل، عندي ملعقة مملوءة نتاع عكري حلو، ودرت له نصف ملعقة نتاع عكري حار اختياري. حنايا رانا ناكلو الحار، نتوما الا كنتم ما تاكلوش الحار ما ضيفيهش. ضفت له ملعقة مملوءة تاع كمون، ملعقة مملوءة نتاع ملح، وضفت له ملعقة مملوءة نتاع ثوم بودره. الا كان عندك ثوم صحيح ديري 3 سنات حتى 4 سنات، فهمتوا. وضفت له رشه نتاع فلفل اسود، ودرت معاهم حبه تاع جامبو اختياري، تحبي ضيفيها تحبي ما ضيفيهاش. خلطت المكونات كامل، التوابل مع الطماطم مع الرند والبصله هذيك. ومن بعدها جبت 2 كيسان مملوئين تاع روز، غسلتهم مليح مليح حتى يولي الماء نتاعهم صافي. انا هنا الروز اللي راني استعملته روز مفور كيما راكم تشوفوا، وحبيت نقليهم مليح مليح حتى نشوف الحبة تاع الروز ولات لي orange، فهمتوني كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نبدا نمرق. لكل كاس دائما نتاع روز راني ندير 2 كيسان نتاع ماء. هنايا قلت لكم الاختيار، كاين اللي يشتي روز بسمتي وكاين اللي يشتي روز مفور. انا راني استعملت روز مفور. هنايا بعد ما مرقت راني ذقتها لقيت شوية خاصني ملح، زدت رشه خفيفة نتاع ملح. بعد ما مرقت كما راكم تشوفوا تاعنا، شوفوا راه الماء يطبخ. نقص ندير النار تاع شمعة، ومن بعدها نقعد نعس فيها. راه الروز كامل يشرب لك هذيك la sauce، وتشوفيه داير لك فقاعات من فوق، وكي ذوقيه تلقيه طاب راه واجد كيما راكم تشوفوا. الروز تاعنا طاب على حبه يدله يدله. واذا كنتي حابة طيبيه في كيكوطه ديريه، وكي توصلي للمرحلة هذه تاع الطبيخ سكري عليه الكيكوطه وديري صفارة، احسبي 5 دقائق وطفي. كيما راكم تشوفوا الروز تاعي هاي هو واجد. حبيت نقدمه بهذا التقديم البسيط. روز يدله، المذاق تاعو روعه، جربيه وما تندميش. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى وصفتي لنهار اليوم تعجبكم، ونقول لكم الى الملتقى احبتي في الله.